السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، يا رب تكونوا بألف خير. النهاردة هوريكم طريقة لحفظ الخضار في التلاجة بطريقة مبسطة وجميلة، وإن شاء الله يقعد أسبوع أو 10 أيام عندك مش هيجراله أي حاجة خالص، وتفضل الخضار عندك صابح زي ما بتحطيه بالظبط. اهو شايفين القطعتين اهو، بص الاتنين دول ماسكين في بعض اهو. هنحطهم كده، وهنيجي مثلا بعد 3-4 ايام كده وهقول لكم ما اطلعهم من التلاجة، من درج التلاجة في درج التلاجة. وادي الخيار اهو، شايفين طازة وجميل مفيهوش اي حاجة اهو، شايفين كده اهو. ادي الخيار كله اهو، وادي الفلفل اهو زي ما انتم شايفين كده اهو، شايفين الخضار وكل حاجة اهو. كل كيس اتحط لوحده. شوف هنحط فيه ايه بقى، دي بقى المفاجأة بتاعة الفيديو. عندك طبعا عندنا كل بيت فيه معالق الستانلس، شوكة ستانلس، سكينة ستانلس، اي حاجة بس تكون ستانلس اصلي، يعني ما تكونش اللي هو المعالق العادية دي، لازم تكون ستانلس اللي هو الاصلي. انا عندي اهو زي ما انتم شايفين. مع السكاكين دي طبعا مبقاش حد يستعملها، بتاعت السفرة دي اللي هي بتاعت الفاكهة، طبعا مركونة عندي، بدل ما استعمل شوك وانا محتاجاها وكده، لا انا استعمل سكاكين زي ما قلت لك، سكينة، معلقة، شوكة، اي حاجة، المهم تكون السلس. جبت 3 سكاكين ممكن عندي، او شوكة زي ما بقولك، واحط كل واحدة في شنطة مع الخضار. ادي واحدة مع القوطة، وادي واحدة مع الخيار، كل شنطة فيها السكينة بتاعتها اهي، شايفين اهي. وواحدة في كيس الفلفل اهو زي ما انتم شايفين كده بالظبط. وانا اقفل عليهم كل شنطة لوحدها، ما تربطيش مش هتتربط، زي ما هي كده مفتوحة الشنطة، وتحطوا جنب بعضيهم في درج التلاجة. وهنرجع بعد 3-4 ايام وهقول لكم منظر الطماطم والخيار والفلفل بقى عامل ازاي. خلاص زي ما اتفقنا معايا، وارجع لكم تاني. تيجي بقى نشوف الخضار بتاعنا اهو، عدى عليا بالظبط 4 ايام اهو. نشوف الخضار بتاعنا عمل ايه. السكينة جوه اهي، تحت حتى اهي، نزل تحت اهو اهي، يعني كل حاجة قدامك. بصي اهي السكينة اهي جالسة في الكيس اهي اهي. وادي الخيار بتاعنا زي ما هو، ما حطيناه من 4 ايام بالظبط. بصي عمل بقى شكله عامل ازاي، بصي اهو. حتى بصي المية بتاعت التلاجة، بصي المية بتاعت الخضار اهي عليه ازاي اهي، تحس ان هو لسه جاي، يعني صابح مندي. انا عايزه بس اقرب لكم شويه. بصي الميه اللي على الخيار
بصي اهي، حس ان هو ايه، الخيارة مندية اهو، شايفين؟ وزي ما هي السكينة زي ما قلت لكم جوه اهي اهو. ادي الخيار. نشوف بقى الطماطم. ادي الطماطم بتاعتنا نشوف اهو. ادي الطماطم بتاعتنا اهي ما شاء الله. بصي اهي زي ما هي، ورد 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 زي ما هي اهي. وادي السكينة جوه الكيس اهي زي ما هي اهي. وهم الحبايتين اللي وريتهم لكم في اول في الفيديو اللي فات اللي هو من 4 ايام اهم. بصي الحبايتين زي ما هم بعنقدهم. بصي القوطة عاملة ازاي اهم، شايفين؟ وما شاء الله القوطة وكل الخضار كله زي الفل اهو، شايفين؟ شوف المنظر، ولا قطاية اتفعصت ولا قطاية جرالها حاجة، وبالعنق بتاعها زي ما هو اهو وزي الفل اهي. 4 ايام يعني ممكن تسيبيها اسبوع كمان، يعني ممكن تكملي، بس انا عشان عايزة اكمل لكم الفيديو يعني، وممكن استعملها ولا حاجة، فقلت ايه الحق قبل ما استعملها اوريها لكم الاول ان انا مطلعها عشان نعمل ايه الاكل بتاع الفطار. كل سنة وانتم طيبين، فطار رمضان اهو. وادي الفلفل، شفنا القوطة، نركن القوطة على جنب ونشوف الفلفل اهو، شايفين اهو. ادي القوطة وادي الفلفل، ادي الفلفل بتاعنا شايفين. بصي الفلفل عامل ازاي، مفيهوش اي حاجة ولا الهوا. الفلفل الرومي والفلفل الحامي. وادي السكينة معاهم اهي اهي، بطلعها قدامكم اهي، شايفين اهي. وهتفضل برضو معاها لحد ما نخلص الكمية كلها في استعمال. تعمليه محشي بقى، تعمليه تحطيه على السلطة، تحطيه في أي خضار أهو، تبقى الحاجة عندك موجودة ما بيجرلهاش أي حاجة. خلاص كده طريقة جميلة وسهلة وحلوة، وما تبوظلكيش الخضار زي ما انتوا شايفين كده ما شاء الله. الحاجة بصراحة فل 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 زي ما انتوا شايفين كده. طريقة بصراحة جميلة جدا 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 بصراحة. عشان أبقى صريحة معاكم، هي واحدة أجنبية هي اللي عملت الفكرة دي، فعجبتني جدا بصراحة، وقلت أجربها وأوريها لكم. لو نفعت نكمل الفيديو زي ما كملت لكم دلوقتي، وفعلا نفعت، تبقى الطريقة حلوة جدا جدا لحفظ الخضار في درج التلاجة زي ما قلت لكم. وأقول لكم تصبحوا على ألف خير، وكل سنة وأنتم طيبين، وأدعي عليكم بخير يا رب، وعلى أولادكم وعلى الأمة الإسلامية كلها بألف ألف خير باليمن والبركات. وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.